اذا كانكم تتابعوا في الفيسبوك الان يا ناس، فيه اصوات مغربية راهي بقوة تتكلم على ما يسمى بالصحراء الشرقية. راهم يتكلموا، قال لك خلاص الصحراء الغربية راهي في الجيب، ان نتكلموا على تندوف وبشار. المشكل انه فيه بعض الاصوات تونسية تطالب باراضي جزائريه. قال لك احنا ثاني عندنا تبسه وكذا وذاك الجوايه كذا وشوية من الطارف وكذا وعنابه تاعنا. روحوا تبعوا. وحنا الزريبه تاع الاعلام لاتيا ابتسام حملاوي، لاتيا بشطاح، لاتيا لاتيا بالتفاهات، ولاتيين بصراعات تافهة وغبيه بايعاز من زريبه الاعلام، عوض انهم يناقشوا امهات الامور، القضايا التي تهدد الامن القومي، القضايا التي تهدد الامن القومي، تهدد استراتيجية الدولة، تهدد كيان الجمهورية الجزائرية الديمقراطية الشعبية. رايحين يناقشوا في الامور التافهة. اذا ما يحدث في شمال مالي امر خطير وخطير جدا. ما يحدث في شمال مالي امر خطير وخطير جدا. احنا ما عندناش اطماع في شمال مالي، ولكن إذا سكتنا على ما يحدث في شمال مالي مثل سكوتنا على ما سيحدث في الصحراء الغربية، معناتها تخذت علينا.